السلام عليكم ورحمة الله. اليوم في زيارة البطل دينيس فاربه الألماني اللي حصل على الحمام الأولى والثانية الذهبية والأولمبيات على بروكسل وعلى ألمانيا كلها، وعند الطير المشهور تايسون، وهذا بيته وإن شاء الله ينال إعجابكم. هذا هو دا يسبح الحمام، يستخدم شركة رون فريد منذ 8 سنوات، يعني يستخدم هذه الشركة. وهذا البطل. طبعا شفنا الحمام، اختارينا بنات الايس والهاي، ان شاء الله راح ناخذهن من عنده. يعني مربي رائع رائع رائع. Tyson. تايسون. Ja, der geht jetzt baden. هذا تايسون دا يسبح، دا ياخذ حمام تايسون. بروفوخة einmal. Wie bitte? Einmal in der Woche. einmal. مرة واحدة بالأسبوع Aber يسبح. es ist besser zweimal, aber keine Zeit. Ne? كانت ساعة. Zu viel Zeit. Lieber einmal als gar nicht. Ne? يقول لك لا، أفضل مرتين بالأسبوع، بس وقت مالهن يعني سباق Und wenn jetzt Mauserzeit ist, ne? Wenn die Tauben da die nackten Flug und die müssen neue Federn bekommen, da versuche ich auch, dass die zweimal baden. هو يحاول بالمرتين بالأسبوع من يسابق أو هاي، إذا كان عنده وقت قبل السباق فيحاول. هذا هو البطل، هذا فتاته، وإن شاء الله هنا جاكم أخوكم عرفان الطائي. تحياتي. Ich kann dir zeigen, jetzt